بتم الخير عليك حواجه وخبرين عليك. وكي راكي دايرة؟ راكي بخير وكاع الامورات راهي طيبة وزينه ومريقله وما خاصك حتى خصاص. قولي لي خبريني ونوريني بنعود شوفي يا بنتي لا راه ظالمك الله حاقرك. خبريني ونعجبك فيه ان شاء الله. غير بالعقل شوفي ونقصروا الجناحتين، غير بالعقل ان شاء الله خايتي بالتمام وربي يطيقنا عليهم ان شاء الله. ونديرهم في قريعه ونبلعوا عليهم، ولا كي قال غير دريجه دريجه. انا شتا قلت لك السلوم نطلعوا درجه درجه ما بقامك تولي تطلعيني نيشان تنقرضي. انا نقولها لك حرزي بنا وقراي وتعلمي. ساعتك انا وصلي وسلمي على النبي مادام جيتي عندي. صلوا على نبينا يفرح بينا الحباب الزينين، ولا كي قال نتوكلوا على ربي. ونزيدو كما قالك نشدو فيه، شده فيك يا مغير الاحوال. هذه هي بالتمام. انا بغيت نسقسي على الاميمات ما يزعفوش عليا كي راكم دايرين الكبده، كي راكم دايرين دعوة الخير تاعنا. قال لك دعوة الاميمات تنحي الغميمه. انا خالتي ولا خليتها تبكي، انا خليت اميمتي تبكي يا بنتي، تبكي وتزيد تبكي وتعاود وقولها بنتي ونشوفي ذوك الدموع حواجه وتحفظي لي ذوك العوينات بنتي وكراني غير في جنبك تعيطي لي نجي ليك بنتي وكذا والساعة. وهي المهم مسكينه موالفتني. انا نقول لكم الوالدين والوالدين والوالدين وكاش كيما هما ما يتعوضوش، بال الدنيا كاع وما يعوضلكش الوالدين الا راحوا. طيب الوالدين ولو كان مش كيفاه دايرين. انا نقول لكم دعوه الخير راه فيهم، الايام تضوالكم، السعد يسقم لكم، البيبان ينفتحوا لكم، الحياة كما قال لك الشدة كاع تنفرج ان شاء الله باذنك يا رحمن. ربي يشد لي في ميمتي والميمات كاع اللي معانا، والميمه خيتي كما يقول لك غطاها التراب، دعي لها بالرحمة وصدقي عليها العزيزة عليك. هذه هي ميمتي. هابن خاتي كما قال لك جاب العودة تاع خاتي حكمنا الطاكسي ورحنا مانيش نبعد كاع ما رانيش نبعد. علاش خاتي راني ندور غير في les environs تاعها. بن ساعت كي رحت لدويرتي خاتي ودخلت وتلقاني الحياة شتا نقول لكم اكثر من دارنا. حاولوا شديت في راسي. بنتي شديت في راسي قلت بن عوده وليدي قاي كنت تحلف فيا. قال لي عليها بنتي نحلف فيك. قلت له دقاش اللي درت له هاك خلط رمك هاكون ستفتو حواج ولا بلاك ربي كون سقمتولي بعدا غير هكا في كوينه صب الحياة كاع. قلت نقول لك حاجة اليوم. قال لي شا قولي لي؟ قلت له اليوم لا قهوة لا فطور لا عشاء لا والو. والله قلت له مساك غير طبر على روحك يدير. قال لي كي ندير على روحي انا. قال لي وانا دوك جبت قال لي بنشري من برا. قلت الله يسهل. انا قلت له كيما نقول لك راني طايبه وليدي خي. بنيا الساعة كي ناكل درت 5 في 6 لا شرا لي خاطر فطور من برا والعشاء من برا. وجيت قلت جيب لي حيه بانت قهوة. كملت كاع الحساب. قال لي صاي ولا رقدتي في الخط. بنيا ساعة كي رقدت خايتي وشبعت كريشتي. بنيا وصليت على النبي. بنيا وتوكلت على ربي وغدا ماذا خايتي. بنيا قال لي روح نقضي لك. كتبي لي قال لي ديك الورقة تاعك اللي مالفه تكتبيها خايتي. وانا مالفه نكتب له الورق. الساعة هذه المرة قلت حواج انا وندير كيما ذوك اللي يديروا يروحوا لل supérette وخيروا. بني قلت له راه في خاطري بخرج معاك نروح نشري. بني خزر فيا دوك الخزر هكا قول لي عليه وخا راكي طالبتها راني نجيبها لك. حاولت قلت له وحباباتي يبغوا يشوفوا هاك ومنا وانا نشري حاجة زينة وانت خطرات ما تعرفش تطيح في الكافه. بني ساعة حمر عيني شوية ومن بعد رخا روحوا درت له 5 في 6 هاك. ومنا قلت له مشي قلت لي نتعاونوا على السراء وعلى الضراء. ومنا قال لي واه على السراء والضراء. قال لي ما قلتلكش على خرجات. بني قلت له لا خاي وحبيبي وسعفنا. حوجنا وكنا نقولبو انا عند ربي لا نقولبو لكن نقول لك لا يرجع هو الغلط. كما ديريش عليا. بني ساعة كان قال لك لبسي حجاب. قلت راني لابساتو. خلاص دار ماك شايفني. قال لي ايه وقال لي انا عند بالي راكي تصوري. قلت له لا والله راني لابساتو. ساعة كان قال الخمار جا فوق راسي هاك خايتي. بنا وقلعت انا وياه لل supérette. بنا وقضيت اللي كتب ربي. شوفي كاين شي صوالح كانوا عندي كيما الخال والجافيل والام وجماعتهم وكاع كانوا عندي ما قبل. بني خايتي وشريت صوالح لا بالحاره. شوفي كي نشري صوالح دير حسابك باللي منا كاين شي صوالح كي شغل نستخدمهم يروحوا لي حتى الشهر اللي ملهي كيما نقول حتى شهرين ما نزيدش نشري وندير حسابي خلاص دار امك. ضرب كيما نقول لك لازم لك تستحافظي على روحك ولا لازم لك تعرفي تمشي. مش تقعدي فرع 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 ومن بعد تقعدي حاله فمك. والدنيا راهي مغليه. حوجي ربي يكون في عون الليل. بنتي والزواوله والمساكين حوجي انا راهم يشوفوا في الاسعار. بني خايتي جبنا قلت لك كاع شوي شوي ما كتب ربي. بني وليت نصور معاك قلت حباباتي خير ما يقعوا لي. ساعة ال live هذا شوفي من زهري قرفتو والله ما عرفتو بلي تاع البيبيات. بني قال لي هو فالزين. قلت معليش اخ حاولوا انا كي جاتني على الصابون. براني نغسل بيه ساعة والله زين والكسوة يطريها لكم علامة. بنيه. قلت لكم حطيت هذاك القشيوشات تاعي خايتي، ونحكي لكم على، شوفوا على القناعة. القناعة كما نقولوا حنا، الانسان القانع انسان زين وانسان طيب. الانسان اللي يقنع بالقليلة ربي يطرح له البركة في حياته. او الصمت يبقى مك. كاين اللي ملاهطه، كاين اللي لاهطه عندها كل خير ويا لاهطه، وكي يحضرها الخير ما دير والو. كاين اللي حتى تقيس هذوك الصوالح يفسدوا ويخسروا ويا دس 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 وما دير والو. لا لا، قنعي غير بالحاجة القليلة. سمعتيني بتما؟ سمعتيني خيتي؟ لا كي راخي وذيناتك انا نقولها لك، الانسان اللي يقنع يشبع، هذه من عند ربي دايرها كيما هاك. دروك قنعتي ببايطه يطرح فيها ربي البركة وديري فيها الخير وديري النية الصافية والزينة في دارك، ربي قسما بالله يا غير اشوف في غناك وهناك ان شاء الله وزادك البركة على البركة. كاش كي البركة كي تنطرح في الدار خلا دار امك. انا عمري ولا قلت البلعود هذه الحية قليله عليا ولا ما تكفينيش، ولا دائما يقول لي بتشلف الحية اللي تعجبني فيك ومخليتني هكا دائما كما نقول لكم نضرب المثل بك. يقول لي انت انسانه قانعه، خاطر تشوف في الطرف خبز كي يكون عندي هكا بارد والله ما نقيسو، نقولوا كاع ما تخسرش الخبز، دي تخسر الخبز وعلى نعمه الله. ونروح قتي كما قال لك ناكلها ونشبع ونوض ونشبع كرويشتي ونحمد ربي على النعمة اللي طهاني. الحمد والشكر هذو من شوفوا نعمه اللي يداومهم. هذه خاتي ولا هنا ما يتشراش بالدراهم بالتما. والله مساك نقول لك حاجة، حوشي لا هناك في وقتنا هذا ماشي تحوسي على الدراهم، الدراهم كاينين والله كاينين، بالحراج هي الهنا ما كاش. كي يكونوا الدراهم كاينين الهنا ما يتشراش. كذب عليك الكاذب، تكون عندك كاع الدنيا والله غير كاع جابوها لك في يدك. كي تبدي على المخدة وانت تشهقي وترقدي على المخدة وانت يا في راسك 77 مشكل، وفي راسك 77 ناعوره، وفي راسك 77 عياره هنا الدور، تعرفي والقلب رافد ما رافد من الهموم والحقره والضرب. وكاين كيما قال لك اللي وك عاطيها واحد المشحاط وعاطيها واحد الشطرب وواحد بنعوده كي داير لا اله الا الله، ماهوش كاع تاقي ربي فيها. وك مسكينه دايرها حاشاكم كيما قال لك كيما النشافه، كي ينوض يعطي لها ما يعطي لها، يصلح بها الارض، ما هو عارف لها قيمتها، ما هو عارف لها ساسها، ما هو عارف لها راسها المخلوقه، ما يعرفها لا كي تمرض لا والو. كيما قال لك غير ربي متوليها وخلاص. نقول لك شو ها وليدي الحقار يجي نهارو بربي ان شاء الله يتولاك ربي ان شاء الله. قسما بالله يلي يحقر مريتو ويا مقطوعة عليك ولا ربي هي والديها نهار اللي مدوها لك امانه، والامانة راك عارف شتي هي الامانة اللي ما يصونهاش يا وليدي خايا غدوه ان شاء الله ينعد خاين عند الله، ينعد خاين عند الله سبحانه وتعالى. انا نقولها لك تهلاو في نساكم، وكما يقول لك المليحه تقاسموها معاهم والدنيا تقاسموها معاهم، والدار تتبناها بالتما حجيره على حجيره بتطلع الفوق. سمعتيني؟ هذو البيطات شريتهم من مطبخ الرحمة. قال لك الحديد والمغزل. لا خيتي ما ننساش، راني موضر شوية مع العيا وراني موضر اليامات. شريتهم من عند مطبخ الرحمة 13000 للوحدة، وزينين عند ربي لا زينين. انا حبابي يردوا لك العدس، يردوا لك اللوبيا، تقدري تنظمي فين. ابن السعد كي ناكل روتينات لا مجينا حوايجنا غير تحزمي وجدي روحك. انا نقول لك ها بني قلت خيتي وحده حطيت فيها صغري، جبت غير زوج بيضات تقول نعميت. بغيت ما قلت ما نقويش على روحي البلاستيك وما نقويش على روحي الربوج وكاع روحي رقدت في الخط كاع، كون جبت حتى 4 ولا 5. معليش خيتي مازالوا ليا ما شاء الله، واللي ما درناش نديروها كيلو. قلت لك رفدت لي كيلو سكر direct، كيلو تاع عدس direct. لا لا الحمد لله يا ربي. ها خيتي بتما روحي نديك انا ذا ما يبغي قلبي. راه نوريكم مويناتي، انت كاع ما شتيش مويناتي، شتي غير موينات الاميمة تاع بكري. انا نوريكم مويناتي خيتي بتما غير بالعقل. ها بنيه تبعيني، تبعيني وحيده وحيده. انا نبغي غير تقيس ودينها عندي وتقيس عينيها عندي، وال j'aime وال partage وال commentaire كي داير راني خيتكم في ربي الله ولا كي قال. ها بني قلت لك شريت هذا ال presse، presse، وانا نبغي صوالح الكحلين في الكوزينة فهمتي، يضووا الحية. ها بنيه وهذا السكريه كنت ندير فيها السكر، الله يكسر قلت العسل بيناتنا انا وذاك بنعود ها بنيتي. هذا ما نقول انا كيما نقول لك، هذا هو سندي في الحياة بعد الله سبحانه وتعالى والوالدين. عندي زوجي، عندي بنعوده تاعي خالتي. اش نقول لك، ها بني وشيت هذا البريق، هذو صويلحاتي بالحق. هذو كي كنت عند امي ما شريتهم، كنت مني ذاك نخطف حاجة زوج. ها بني حتى لميته كي فاهمه كي نهبط هكا للبلاد ويعجبوني وصيب الصوت وتعجبني ديك الحياة وكاع. هذا شفتو من واحد الحانوت شريت 80,000. ما تشوفيش هكا حوايج انا قلت له غير صغير وحاين وكبار. ها بني خايتي. اش نزيد لكم؟ هذو المغارف كاين شريت خديت ثلاثة منهم. همنيه قلت انا أصلا الناس قاعد تسكر بالحاجات هذو، حاولوا يقعدوا بتشلف بها ولا غير سكرت انا فين بهم سيتي ياه هما فزايدين عليا. هابني خدي شفت هذو تاع les épices، هذو تاع les épices خالتي، شوفي عجبوني عجبوني عجبوني، ما نكذبش عليك. انا كنت باغي خالتي دوك طاش فوق طاش، ساعة غاليين بنيتي فوق القدرة والمقدور، انا نقولها لك فوق القدرة تاعي الشرائية غابتما. انا جيت غير هادو جيت عند Action DZ ب 175، الحياة طاش فوق طاش من 700 غادو 500 غادو شتاو ذا يا حوج. ها شوية Action DZ معين وزيني، ما نكذبش عليك انا يعجبوني، هاكا نصيب راحتي عندك، شغل نصيب كاع الصوالح اللي نحوس عليهم ثم، وانا نبغي خاطر نطلق العمر. هابن قلت لك شريتهم، راك تشوفي فيهم حي كيفاش شريتهم، فاهم فيهم في الكحل، ونبغي الصوالح اللي فيهم الحطب البامبو كيما يقول لك. شتا 175,000 هكاك، كش ما وحده تبغي تروح تشري ولا حاجة وتدي فكرة. هاب نوريكم بعد الحياة كوزينتي كي زوقتها، الحياة خرجت دايرة ولا بنيتي استني استني، بديت تقولي بنت شنو طايحة بيا، ولا تقولي راني نزعق ولا خلا دار امك. انا نبغي غير نقصر معاك، نحي لك على خاطرك وعلى خويطرك، وعلى بالي بك بنيتي، ذاك القلب راه داس ما داس، حي عليا وحي عليا. بدي انا كيما نقول لك شفت في الدنيا وعفت والحمد لله رب العالمين. هذه خاتي hachoir اللي شريتها، بالحقيقة كانت عندي hachoir وعطيتها لميمه، الميمه تاعي مسكينه، ال hachoir تاعي الوحيدة اللي تفهم فيها زعما كيما نقولوا حنا كي تشعلها وكي ديرو كاع تطحن بها خضر تاع تبغي الحراير راه انت خاطي تبغي الجوازات وتبغي الصوالح هذوك الشرابي وكاع. قالت لي نطحن بها وكاع، بغيتش نقول حالها حاولت نكسر بخاطرها مسكينه، وترجعوا ديك الراحة تاع بكري، عندها واحد الريحة حمراء تطحن بهم وتجي البطاطا شلق شلق وتجي الزروديه شلق شلق، ماشي كيما الروبو هذا الحية قاع يدرسها يديها كاع في صدرو. ما توالفت، قلت والله ما نحيها لها خليها عيطه صوالح بالحق خليتهم لها، قلت انا ما يغيظهاش الحال. ها بني خيتي وشريت شي عيطه لوح وعيطه عيطه صوالح حتى بقمك، ها بقمك واش تنقول لك بناس تروحي ملايمه ما لايمه الحمامة ببنات العش. ها بني وذي السليله، فانا هذه السليله جيت ندير فيها البيض، خيتي قال لي وانت هذه السليله بتعمريه، قلت له نعمرها ببلاطو تاع بيض. ها بني قال لي يخ بلاطو تاع بيض، انا قال لي نجيب لك بلاطو تاع بيض مش عارف شحال راه يدير، قال لي بتعمري بهذيك السلة. ها بني قلت كاش نهار يهديه ربي، ها بدا ويجيب لي وحيد ومني ذاك. ها بني يا خيتي مشيت هذه فاني كاين ال tapis تاعي، شو ال tapis تاعي جاي شوية محفر كيفاه ما يتنقاش بالخف، هذه الحياة تنقية. هذه وهذه تاع الزيت هذه كانت عندي مقبل، الواحد يقول الصراحة ما يكذبش، كانت عندي مقبل خيتي بتما استغفر الله. ها بنيه وذو الطريشنات، شوفي الطريشنات هذو شريتهم من عند كيسموها ريتاج للخياطه. ريتاج للخياطه هذه خاطر درت لها publicité، صنعت لي واحدة الدرع لاختي قبل ما تتزوج. ها بنيه و commandit عليها هذا الطريشنات، والله ما شاء الله انا نقولهم لكم ما شاء الله، وقيله تصنعهم جاب لي ربي 10,000 للوحدة، الله اعلم الله اعلم مانيش نقول sûr، بصح خدمتها زينة وكنت زين، وانا يعجبوني الالوان، انا تعرفوني نبغي الحية الصفراء وال نبغي الحية اللي تلالي من بعيد. ها بني يا خيتي ورانا دروك روحي تشوف روحي، روحي نوري لك واحد الحية كي دايرة. هذو الحيات اللي راح نوريهم لك دروك خيتي شحال هما يحرقوا في قلبي. ها بني نشوفهم عند دادح. بنيتي دادح وما درتي فيا على ذا السنيك. قلت لك خيتي كل مرة نبغيو نشرو نصيبو غالي نصيبو غالي نصيبو غالي نصيبو غالي، حتى داك النهار رحت ل Action DZ بعدا وانا نصيبو داير فيهم ال promotion. حبيت مع ذو الحياة هكا تاع الحلفه هذه دايرة 65. بنيه هو شريتو والله ما حسيتش شحال شريتو والله بقى ما كيما قالت لها وحده راني نزا عندي مده بالحق. شريت زوج هكا دوك نوريكم هذو معناتي انا كانوا عندي كنت طيب فيهم من قبل. الساعة بلا حكا الاخرى الهضرة تلفت لي وما ديروش عليا وكراني نتعكن راني نحسان. قلت لك او زنتها درك زنتها خاتي شلايطه بطاطا وتكسلت لهنا جاني الرقاد. قلت لك كي كنت كاريه في الاول كانوا عندي، شفت كي كنت تاعي ما نضحكش عليها بنيتي تقول تاع لي جوي هابني نشريهم انا هذو نقبض فيهم العبر، انا ما بغيتش نطيب كيما نقول لك حتى فوق حقي، فهمتي؟ بغيت نقيسو والله ما نبغي نطيب نيشان كي نحطها ناكلو دوك الحية وصلت على النبي. هذه هي قلت لك بالحال كنت غاسلتهم ونقيتهم وحاكتهم وكاع حامل. وهذه السليله، هذه السليله تاع الخضرة شريتها من عند الحانوت الجديد تاع ماسينا ميناش، راه حلو حدا كراجة سليماني. شريتها هذه ب90,000، 90,000، واللي فيها 3 طاجات وقيله ديري 110,000 ولا 120. المهم انتي روحي خايتي قلبي تقلب خايتي وشوفي سلعتك وشوفي حاجتك وشوفي انتي شراكي باغي. هذه هي بالتم، هذوما صويلحاتي انا اللي كيما يقول لك ان شاء الله كيما يقول لك نفرح فيهم، وان شاء الله العقوبة لكل وحده ان شاء الله راهي ناوية كاش حاجة في قلبها. هيا تربحي تربح خايتي، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات الجايين.